بسم الله الرحمن الرحيم. I am عز المندور. Thanks for watching my video. إن شاء الله النهاردة معنا lesson 9 وهنتكلم عن الفاول ساوند زي كلمة earth. لو جينا نتعرف على شكل اللبس والtongue هنعرف إن اللبس الشفايف بتكون slightly rounded واخدة الشكل ده والtongue اللسان بيكون tense، واحنا عرفنا طبعا ان tense معناها ان الماسلز بتاعت التانج اللسان بتكون tight مشدوده، ما هواش relaxed، وبيكون واخد البوزيشن اللي هو mid level position. يعني لو جينا نشوف على الدياجرام بتاعنا اللسان من الجزئيه ديت، من الجزء اللي هو middle بيرتفع في اتجاه the middle of the roof of the mouth، بيرتفع في المنطقه ديت، و the front of the tongue اللي هو مقدمة اللسان بتكون curved، يعني واخدة انحناءة بسيطة بس without any touching، بدون أي تلامس، لأنها لو عملت تلامس هنا بتكون أشبه كتير قوي من الراء اللي في العربي. فإحنا معنا النهاردة الفاول ساوند لو جينا نشوف كلمات تديني الصوت ده كأمثلة هنلاقي earth، search، circle، winner، culture. طبعا الصوت ده بيخلي نطقي في الانجليش يعني بيكون شيك جدا، وبيخليني اقرب كتير قوي من النيتيف سبيكرز، يعني من متحدثي اللغة الأصليين. فهو صوت ال ساوند. طبعا من الخطأ إن احنا ننطق هنا الصوت ده زي ما يكون مثلا earth، ما اقولش air، دي خطأ، المفروض اقول earth، ما اقولش search، لا search، ما اقولش circle، من الخطأ ان انا اقول winner، هي المفروض winner، ما اقولش culture، الصح انها تكون culture. ده صوت ال sound. طبعا في البريتش انجلش هنا بيعملوا drop لل sound اللي هو صوت الار، فبينطقوا الكلمات دي بالبريتش انجلش earth، search، circle، winner، culture. ده بريتش انجلش. احنا اتكلمنا النهارده عن الصوت ده في الامريكان انجلش، وهو صوت الفاول ساوند اتمنى تكونوا استفدتوا من الفاول ساوند بتاع النهارده ولسن 9. لو بتعجبكم الفيديوهات وتستفيدوا بيها ما تنسوش تعملوا شير، تعملوا سبسكرايب على قناتي على اليوتيوب انجلش with مستر عزمي. بس بشكركم كتير جدا على مشاهدتكم للفيديوهات، وبكده احنا خلصنا تقريبا السنجل فاول ساوندز، وهما كانوا عباره عن 9 lessons. اتمنى ان انتم تذاكروهم، تشوفوهم كتير جدا، تحاولوا تقلدوا، تسجلوا لنفسكم الاصوات ديت، تبص في مرايه وتحاول تجيب بالظبط ازاي بننطق الاصوات ديت. كنا النهارده مع ال sound و lesson 9. بشكركم كتير جدا. Thanks for watching my video، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.